جات هذيك كاس افريقيه، صعد الفريق وتوفى مختار ربي يرحمه، وعاودت تعيطوا لك في الخريف تاع 89 عاودت رجعت انت وشنيتي صدير كي عيطوا لي بول ابري لا مور تاع مختار ربي يرحمه. لي ديريجون تلاقينا في الدفينه تاع مختار، ربي يذكرهم بالخير، اسمه عبد الله ماتام كيتي بريزيدون، عيسى قجالي ربي يرحمه، خرشي عمرونا زيتي ديريجون، سيتي لي برينسيبال ديريجون تاع لونطونت. تلاقينا في اسمه قال لي نوريتو باسكو في هذيك اللي صارت مع عين نزال، باسكو انا جيت في عين نزال وليت عين نزال في هذيك الضربه هذيك. سي لا ويا لي زانسيدون دي تاع ليستوار تاع مع خنشله طالعه هابطه طالعه هابطه. كي صراو لي زانسيدون داك جي ديسيديت كيتي عين نزال، جيتي ليبر تفصل. كي مختار مات جاو لي لي ديرجون قالوا لي نوريتو يا با دو خلاص تو افيك بوزيد يفو ريبروندر ل كم هنايا وني لا بور ترافايي بوزيتيف. ما جو مرابيل مختار قبل ما يموت ربي يرحمه ما كانش يتلاقى مع الناس، باسكو كي يدير لوبيراسيون تاعو شويه ديفيغورات لوبيراسيون كي اوبيراو على وزنوين ماستويد تاعو دار شويه وجهه، ما كانش يتلاقى مع الناس. منين نبغيو نروحو نشوفوه اي واحد 2-3 جور قبل ما يتوفى قال لهم عيطوا له بوزيد وعيطوا لي الحاج. رحنا لي عيطنا يزيد قرواني خالو ولد اختو، عيطنا قالنا مختار شتي يشوفكم في زوج. يعني سيت اون ايماج انا اللي نقول صراحه ما ننساهاش، باسكو مختار كي دخلنا ليه هكذاك كشفنا شويه تألم وقالنا قعدوا عندي هضره معكم ابو زيد يقدر يشهد بها. قلنا نتلاو في لونطونت سايتي لي مو تاعو، قلنا نتلاو في لونطونت. قلت له انا مختار شو قلت له نتلاو فيها فيه كيما رانا ناكل. قلت له زرب نوض وترتاح والله انكوراجي ان بو. قال لي حاس ضربه هذه واعره، كان حس بها، قال لي استحس ولا عيطنا استحس بها، ما هو استحس بها. مختار تقاعد، قلت له مازلنا محتاجينك، لازم تتقاعد وتنوض ونوليو لونطون سيلفو في 3 ما كان حتى مشكل. بعد مسكين 2-3 جور ابري توفى تلاقينا قال لي لازم توليو لونطون في زوج تحكموا. قلت له انا في ليبر با بروبليم. اي بون جاتوندي يكونفيرمي وليت واحد كالكو واحد قريب بول ان موا ابري، باسكو لونطونت دار 2-3 بون ريزولتا ومن بعد ولات شويه لاكوزي الكو، ولات ان بو دي موفي ريزولتا، ولات افون ديرنيير لونطونت كالعاده ولينا ولاو عيطوا لي ديريجون قال لي خلاص يفو ريبروندر با بروبليم. قلت لهم هبطنا يمون بريزونتي ليكيب و براتيكمون بوزيد ما جاش، نهار بوزيد ما جاش. اي جي اكسبليكي او جوار بلي on est là, on est assétif, on est sétifien, on doit le devoir يعيط لنا c'est-à-dire quelque chose محتومين باش قلت لهم انا je suis là pour aider. et on a commencé à s'entraîner نشفلها بالحد جو كروا، بدينا نونطرينيو جيمي د لومبيونس. انا خدمتي توجور كي نخدمو توجور د لومبيونس خدمه هذاك سا كومونسي تري بيان بار مارشي. بوزيد جاب لي 4 نشفى رزوق وناصير و دوطروا لي كادر تاع ليكيب براتيكمون. نوري بوركوا اسكو بوزيد، قلت لهم اني بوزيد اللي فاتيغي ان بو لا سيتواسيون هذه لا فاتيغي. ثم il est là il a joué هو في ليكيب، il est prioritaire عليا في ليكيب هنا. effectivement الميركودي ولا بوزيد انا il y avait rien à régler de toute façon. بوزيد de toute façon ليكيب هذه نتعاونوا فيها نتحموا فيها وما نعرف نخرجوا من في هذيك درتوا واحد القرار، دخلتوا شويه شباب الحال وروبوزيتوا بزاف اللاعبين. مي سي سا لو بروبليم سي كو دي فوا كيما يقول قالوا شاك شوز مالوري بون نشفى جاتنا القبه جات هنا اون ايتي افون ديرني قبه جات 89 مينوت حنا براتيكمون في لو كونت تاعهم ماركاو لكم فدا يريسي مينوت سور اون توش ماركاو هنا صدير عين من دو لا فام ماركاو نبت. نشفى كي اليوم خلصنا الماتش ولينا براتيكمون افون ديرني سور. قال لي بوزيد كيف نديرو؟ قلت له واش بوزيد؟ قلت له يا دو شوز افير، سوا نجبدو روحنا. قال لونطون دبري راسك شوف كيف دير.
سوا بوزيد قلت له une autre solution. قلت له راني نشوف انا بليكيب اللي سور لي جنو راهي لي جوار يسون ابو تسوفل عياو ميم ايكيب كي جوي دوبي 3 ans براتيك. قلت له بوزيد يا ان ديسيزيون قلت له اوني ديرني قلت له افون ديرني قلت له بقات لنا ان كرون ونوليو ديرني واش اللي يخوفنا فينالمون. انا قلت له بكل صراحه قلت له انا موالف نغامر حاجه ما تخوفنا اون فا ميترو روبو لي جوار هذو اللي راهم سور لي جنو. قال لي دي ريسك لو ريسك انا افون ديرني واش من ريسك انا ديسيدي دو براتيكوم ميترو روبو 9 جوار شامبيون دافريك درناهم اوروبو اي براتيكمون عيطنا سي لا وين عيطنا دي جوار رحموني ماتام قصاب ديامين سنوسي دي جوار اي يعني ربي كان معنا. ديناها 13 ماتش سون ديفيت ديناها في الماتش هذاك الماتش تاع القبه 13 ماتش سون ديفيت. اي سي لا وابري انا بوردي لا كوب افروازياتيك جات لا كوب افروازياتيك لعبتوها انا ربني ولينا عايو عاودنا ريمي اون فورم لي جوار هذوك وليتو تما جاتكم الوصيه تحضروا في ستيف. بي سي سور دونك ثم سيتي اون اوتر هيستوار il fallait rappeler les joueurs d'expérience. حتى نشوف في هذيك الاكسبيريونس لعبتوا سرار هو معاقب اللي كان معاقب هنا محليا. اي بيان سور دونك il avait le droit le droit de jouer pratiquement لعبنا في قسمتنا يسمى لعبنا الاكستيريور لي دو ماتش لا لي روتور لعبناها الاكستيريور. لعبنا كونستانتين في نهار مشوم شويه ثلج برد ربحنا 2-0 لو روتور قاطع في دوحه كونتر السد القطري وانا في ان تري غرون ماتش ثاني ربحنا 3-1 دونك اديس خرج برناوي في الشوط الاول تقريبا يا بريستي لا كوب دالجيري. قبل ما نروحوا لا كوب دالجيري حسيتوا شويه باللي بلغتوا الوصيه كما يقولوا تاع المرحوم وي باسكو قلنا نطلعوا في لونطونت نطلعنا فيها يعني نقول صح درنا اللي علينا انا بيرسونيلمون باش هي في الوقت هذاك العام هذاك الناس بزاف سيست الفوتبول ولات مع تعدد الاحزاب ولات الناس. انا نشوف الماتش هذا اللي يعني عطيتكم دي فوتو شفتوا ماتش كونتر جي اس كا باسكو ولات ليكيب لي جون هذوك لعبنا نشوف ماتش دو روتار باسكو الماتش هذاك تاع لا كوب افروزاتيك خلانا دي ماتش روتار في الشامبيونا. جينا لمسيو فيس شامبيون دافريك و كيلك سيمين ابري كونتر جي اس كا لا غروند جي اس كا تاع خلاف وتاع مدان مناد وصادمي دغيغ دونك لا غروند جي اس كا لي دو ماتش لعبنا ليكيب هذه كيك صوت ليكيب بي مع لي جون مع لامسيو نشفى لامسيو في الليل لعبنا في الليل كونتر لامسيو نشفى بلومي ماركا هنا 3 مينوت جو ماركا لنا بلومي برمي بيت ربحناهم دو لي جون لور ماتام رضا رحموني قصاب اليمين داروا ماتش سبلونديد روايه ربي يرحموه حار في قصاب قال لي من جبتو قلت له سي ليكول سيتيفيان ليكول تاع لونطونت سي لو فيتور سرار قلت له يلي لا يلي سي جونيور قال لي سي اون ميرفي il a confirmé juste après contre GSK ثاني لا غروند GSK ثم الناس قلبتها سيتي دو ماتش انتر deux partis politiques, mais si entre l'entente du GSK, c'était deux partis politiques. Le fils FFS. Fils RCD. RCD. Fils RCD, وحنا نعقلوا في الحالة مونت فو في هذاك الماتش واحد الحماس واحد لا طونسيون اكستراوردينير سورتو كنا خاسرين 2-1 في لا بريمير ميطون mais les jeunes donc ils ont démontré des capacités extraordinaires et ils l'ont démontré plus tard Rahmouni Matem ils l'ont démontré plus tard qu'ils sont restés pratiquement au sommet de l'équipe nationale les deux joueurs de l'équipe nationale pour vous dire le réservoir تاع l'entente l'école تاع l'entente c'était une grande école aussi. ثم كنتكم لا كوب دالجيري كنتو كالي في الكارت فينال كملتوا تاع العام اللي قبل انت على ما كملتش من هذيك الكوب قلت لك الناس سيست شويه l'humour pratiquement moi on avait fait moi je les ai qualifiés la demi-finale juste avant la demi-finale اللي وقفوني لعبتوا بالعباس كارت فينال بالعباس الجي لعبنا 5 جويي كونتر بالعباس 3-0 ثم رضا ماتام il a montré des qualités extraordinaires et le stade كله يشوف فيه et juste après il y avait la demi-finale et des dirigeants parce que j'étais pas du parti des dirigeants ont estimé que je n'avais pas fait assez
pour l'entente, alors que on était pratiquement قريب la 3e place في الشامبيونات. دينا لا كوب افرو-asiatique. دي جون لعبوا اللي كانوا جامي يقدروا يلعبوا كاليفي لا دومي فينال لا كوب دالجيري. دزوا لي بريه قالوا لي راك موقف. وقفت خلاص. الاسباب اللي ذكروها قال لك ما درتش واش لازم دير. صديق كي تنقل التيران واش كاين، وين كنا، واش ولينا، واش خدمنا، واش لي ريزولتا درنا. مي جي كومبري بلي سي دي تروك بوليتيك، دونك اون فا با رونتري دون لي ديتاي هادو. كيما يقولك عرب اللي فات مات. مي لونطونت متاعنا وانا جافي في une correspondance, un projet de programme, parce que حبسنا à l'époque كان شفا c'était la Coupe d'Afrique un peu اللي كان لاري هذاك درت له un programme minutieux هم الترافاي حتى لا دومي فينال. فوالا قلت لهم نديو لا كوب دالجيري، لا كوب دالجيري نديوها. قلت ما فيها حتى هضره. الشامبيونا هرب علينا، مي براتيكمون نيتي سوفي خلاص. الشامبيونا خلصنا لا سيزون. Mais la Coupe d'Algérie, c'était un objectif. C'est-à-dire, on a les moyens. Parce qu'on est spécialiste un peu de la Coupe d'Algérie, on peut en faire un objectif. Et demi-finale, نشوف un dirigeant قال لهم جاي عمر الأرضواز بينا. À ce point. Donc, قاعد بوزيد وحده تم معاهم. و à l'époque, كان شفا لا فينال ما تلعبتش في الموا جوان، تلعبت في سبتمبر. Reported contre le MSPB Batna septembre. Mais c'est un peu ça. هذه l'histoire تاعي مع l'entente. Plus tard عندك deux autres expériences كانوا صغار شويه. C'était en 2012-2013 مع الزين مدني. والاخرى تاع 2015-2016 مع ألان غيغر. يعني كيف تقيمهم باختصار هذا؟ غيغر هنا ماشي 2015-2016. سي صا 2015-2016. صدير باختصار مع زين مدني. بون سيتي تقدر تقول غامرنا كيك سورت. غامرنا بلوس باسكو نشفى كي يحكم زين هي اللي كيبرحت لا جورداني تورنوا ومن بعد بوكو جوار كانوا شاتين ماهم شاتين يخدموا مع زين. بوكو جوار باسكو هو شويه يهضر بزاف. و انا نشفى في العام هذاك 17 جوار راحوا. 17 جوار راحت من لونطونت. 17 joueurs ont quitté l'entente. On était obligé pratiquement de faire monter des juniors, لعبوا en senior. راني 2 joueurs جبنا 1 joueur من العلمة. شوف كان معايا كيما كنت في العلمة، كيما طلعت العلمة تيبو سنين هذاك جمعية l'entente c'était insuffisant. Et l'atmosphère ما كانتش مليحة. فريمون مغامرة، يعني مغامرة تاع صح. لا بروف سي كو ليكيب هذيك تات معايا on a eu des difficultés pour avancer. ما قدرتش نتم الاتموسفير هذيك. ميم كيف من بعد جا ليها اسمه الحاج منصور. اي ابري ربي يرحمه كرمالي ليكيب ريتروغرادي. لا ميم كيب ريتروغرادي 2-3 سيزون ابري لا ريتروغرادي. سيتي فاتال باسكو لي كادر راحوا. لي جون اللي يلعبوا سي انسوفيزون كوم نيفو بور بوفوار يعني تونير تيت. C'était une équipe division 2 اللي كانت تلعب هذيك. سيتي با اون ايكيب تاع ديفيزيون 1 اللي قادره تعبر بي لي زيكيب على ليبوك. سي با لي زيكيب تاع دوك تاع جي اس كا. قاعده جي اس كا حتى براتيكمون هنا وين رابط شويه وطرما جي اس كا تاع ليبوك. المير جوار تاع لا ريجون تاعهم عندهم توجور ان ريزيرفوار دو غران جوار. احنا لي كادر راحوا لا ريليف كانت شويه، كانت يعني حاجه اللي 3-4 جوار برك اللي لعبناهم حنايا 90 اللي قعدوا ان بو حاكمين باسكو لعبوا اون سينيور بريسك اون سيزون قعدوا. مي لو ريست دي جوار كون بروبولسي اون ديفيزيون نيكيب سينيور ما قدرتش تحكم لو ريتم، ما قدرتش تتم. دونك فاتالمون ليكيب هذيك طاحت فاتالمون. كان عندك ايضا تتويج افريقي مع المنتخب الوطني الجامعي في 2012 وين كنا مع لي جونيور. انا مختار مع في 84 85 يعني التتويج الافريقي والمشاركه العربيه تاع 85 واش تقول عليها؟ تاع 85 سيتي اون بيل اكسبيريونس. انا بين تري بيل ايكيب جونيور. انا ميم درنا دي ديكوفيرت مع سانجاك اللي كان شبال وصايغا الغارديان باسكو انا في ميم في اون بروسبكسيون لي زيميغري اللي كانوا عندنا على ليترونجي.
جبناهم براتيكمون هنا، جبناهم هنا للصيف ودرنا بتيت سيليكسيون هنا تاع لي زيميغري وذاك. تري بيل ايكيب جونيور اللي فيها زرقان وفيها مدان وفيها شريف الوزاني. تري بيل ايكيب، سيتي دي جوار تاع ديفيزيون 1 تاع ليكيب ناسيونال كانوا دايرون بريباراسيون مع ليكيب ناسيونال اي درنا تري بون تورنوا اي اون دومي فينال براتيكمون سعوديين افيك لور بتيت فيسال وذاك. لعبنا حنا كونتر لي دومي فينال كونتر العراق اي سان براتيكمون جوج دو توش سينيال سانجاك سينياله ما دار والو بروفوكي ان ديفونسور عراقيان و براتيكمون il a été signalé d'un deuxième carton اللي حرموا من لا فينال. On a perdu en finale contre l'Arabie Saoudite 2-1. Bon après on nous a proposé l'équipe cadette مع سعد دومار ربي يرحمه كان هو بريزيدون فيدراسيون. مختار قال لي اون لا برون قلت له بيان سور مع لي جون نشتي نخدموا مع لي جون هو ثاني يشتي لي جون. اي فينالمون سي با سكي سي باسي او نيفو لا فيدراسيون الجي مدوها لالماس ربي يرحمه هو اللي راح معهم ايزون في كاتاستروف. راحوا شكرا قطر داروا ان تورنوا وقطر شكرا كان لي سوفونير تاعو ملاح. اي سايتي اون بتيت كاتاستروف من هذيك براتيكمون ولينا الكلوب تاعنا وخلاص. حتى براتيكمون 2012 مع ليكيب يونيفرسيتير سوي توجور انترينور ليكيب ناسيونال يونيفرسيتير فوتبول بدينا لا كوب دافريك en Namibie jeux africains universitaires en 2012. Voilà à peu près jusqu'à être directeur technique pour un retour à l'entente en 2015-2016 مع Alain Guéguer. Très belle saison. تشوفش باللي لي جوز اولمبيك هذاك الوقت اللي كانوا يحرموكم بزاف من كنيش حدوش ربيعي بوشار مرات امقران هما اللي اثروا عليكم هذاك العام بزاف باسكو داو لكم لي جوار بزاف هذاك العام لا بروف لا ميم ايكيب العام الاخر دومينات شامبيون صح. c'est-à-dire كيما قلت لي زيستوار دو سيليكسيون اي بي سيت هيستوار دو جوار هذو اللي بصراحه مو اون لا سونتي اي صرا براتيكمون صرا لي مع غير كيما صرات لي مع كيما مات مختار ربي يرحمه. دي جوار براتيكمون كي دي جوار درناهم يبريباريو لا كوب دافريك كان شفا سمير ودرنا دو جروب بور بريباري لا كوب دافريك وحدهم و لو شامبيونا براتيكمون لي جون اللي دخلوا يلعبوا في الشامبيونا براتيكمون داروا فان سيزون اكستراوردينير. كون جو انا نشوف ليكيب اللي غلبت لا جي اس كا تلعب في لا دوزيام بلاص وكيف غلبتها لا مانيير لا مانيير. اي لي ديريجون نو كروا با ما تشوف باللي لازم الشجاعه هكذا مره. انا موجلي توجور لي دي في لا راديو بكري لونترينور اللي ما يدخلش دي جون يلعبوا ما يطلعش دي جون يلعبوا ماهوش مدرب فاصون يتعاقب. بوكم مختار كل عام على ليبوك الناس دايره فيه ثقه صح بصح هو كوراجو ثاني ما تعلمت هذه معاه تفصل نقول بكل صراحه ليكول تاع مختار المابري بوكو تشوز. مختار كان يقول لي تكسرش راسك واحد تشوفه دار حاجه نحيه لاعب اللي قدامك لاش انجان دخل انجان في بلاصتو يفا ميو دوني. سي سكي سي باسي مع غيغار قاوري يسرش نصحناه في حوايج يسرش يليكوت يوزن. اي خلصنا لا سيزون براتيكمون كانت لونطونت تكركر. خلصت لا سيزون ولات كاتريام اون في بروندر لا تروزيام بلاص سون بروبليم. ربحنا مع الامسيا نديو لا تروزيام بلاص. يا دي جون كانوا ماشاتين نربحوا كونتر الامسيا باسكو يقول لك هما قرروا ينحيوا غيغار ويجيبوا عمراني. مو جافي دي كونسي لحسن ربي يذكره بالخير تفاصون قلت له حسن سوي ديريكتور تكنيك انا نشيخ عليك يا با دريزون باش يعني وانا اللي قلت له دير غير قلت له دير له ان كونترا 6 موا. قلت له 6 موا ديسمبر جوان هو لوبجيكتيف يكاليفي ليكيب لا كوب دافريك. ليكيب كانت كلاسي واقيلا 10 ولا 9 جو مرابيل بلو كي جا غير كيما راح خير الدين ولا 12 كانت جو مرابيل بلو كانت تونتويكا في لي بروفوندور. قلت له كان ليكيب طلعها في لي 5 بريمي وتكاليفي لا كوب دافريك لي بول يفو لو رينوفلي الكونترا نديرو لهم كونترا دو بيرفورمانس. قلت له هذه العقليه تاعي ان طونك ديريكتور تكنيك قلت له كنخمم قلت له كان ما قدرش يكاليفي ليكيب لا كوب دافريك لي بول وخلى ليكيب كي راهي 12 تولي غير 9 ولا 10
tu lui résilies le contrat تاعو فك عليك الصوب. Moi je pensais comme ça. هو خمم ديفيرامون. Quand il a proposé سمعته قال لي on va ramener عمراني قلت له مختار قلت له حسن قلت له va demander l'avis الموب. Il était في الموب قلت له خلينا نلعب مع موب l'équipe B. قلت له on devait gagner 4-5 buts d'écart تما في الماتش 2-0 بجايه تاع 0-0 قلت له c'était 3-4-0 قلت له قلت له هو استعرف بها قلت له va discuter مع les dirigeants ils vont donner une idée sur l'entraîneur قال لي كوم حسن يدير رايو ما يسرش دير رايو بون كي شتو قال j'ai pas besoin de عمراني j'ai pas besoin d'une direction technique j'ai pas besoin de gens qui contrôlent هذاك حسن ربي في الصلاح ربي في الصلاح قلت له et on a vu من بعد حنا بريبارينا اون ايكيب pour la coupe d'Afrique الناس تقول لي سوبورتر اللي داروا كونتر ليكيب تاع سانداونز لا في سانداونز كوما اللي داروا سي با فري انا قلت لا مش شامبولاو هذيك لا بريباراسيون ils ont chamboulé l'équipe moi j'étais pas d'accord quand j'ai vu l'effectif اللي راح داروا contre l'équipe تاع سانداونز je sentais qu'il n'allait pas aller loin داروا une autre équipe qui n'avait pas préparé la coupe d'Afrique parce que حنا كي رحنا il restait 9 jours وقيله pour jouer la coupe d'Afrique جابوا الجوار ذاك اللي كان في الحراش حنا كانوا نشفلها لي 3 دانيير جورني لعبتوهم بيكيب والاخرى قاعده بريباري وحدها بريباري في لا كوب دافريك دونك لعب ليكيب اللي بريباريت لا كوب دافريك كي جا عمراني لا في اوت شوز اي سي سا كي افيك ليكيب دي تراك سي با لي سوبورتر دخلوا une minute de la fin du match c'est pas النتيجه كانت انهزام et pratiquement bien sûr donc c'est l'équipe qui a mal tourné on a vu de toute façon n'est pas خدمتنا de toute façon c'est l'équipe qui a mal géré le match et les gens اللي شاخوا المدرب خاطر شكون صرش لي حسن وخلى المدرب تاعو اللي كاليفا ليكيب لي بول ولعبوا ليكيب لي بريباريت كاليفا ماتش كبير في السودان bien sûr سي ماتش ديفيسيل احنا في الريتور خفنا منهم درنا معاهم ليه ماتش نيل كون هنا 0-0 كون ماركو كان بيطلع كانوا يعوبوا donc c'est un peu ça c'est des expériences mais c'est de bonnes expériences et de bons souvenirs même s'il y a des petits mauvais souvenirs c'est tout à fait normal mais en tous les cas moi je suis content de ma carrière مع الأندية كان عندك الصعود مرتين مع نزال 85 و 96 وكان عندك صعود مع العلمة ثاني في 91 وصعود مع شلوم العيد في 94 وين المليح فيهم هذوك اللي جاك نو مي كل افكتي بون لو كور مع ينزال سي سور باسكو اون ايكيب اللي ديمارات من زيرو انا نشفى ديمارينا صح من زيرو نطرينيو في ان تيران كان حشموني يسمع سوق كي خلص السوق يهزوا الدوزان تاعهم باش حنا ندخلوا نلعبوا الفوندردي السوق بالجمعه حنا لي ماتش بالجمعه دي فوا الدم حاشاكم في التيران وين يذبحوا الدجاج ويذبحوا هذاك حنا نخشوا نلعبوا فيه دونك سي لو فيت دافوار يعني ريزيستي ا تو سا ما كانش لي كونديسيون دو طرافاي ما كانش لي مويان دي جوار اونيكمون يسكنوا ثما اسكيا واحد عام تاع تمرميد كما الاخر تمرميد مي ابري اون جينيراسيون دو جوار جات كانت واقيلا 6 ولا 7 جوار كانوا كل في سيرفيس ميليتير خلصوا السيرفيس ميليتير ولاو ليكيب تاعهم صافي كون لي زا ريكوبيري ils étaient jeunes 20 ans 21 ans bien sûr صافي on les a récupérés et c'est là où بدات l'épopée تاع نزل c'est-à-dire on a خدمه سورتو اي دي جوار كي شافوا الخدمه صح سيريو مستمره c'est-à-dire نخدموا صح ما كانش تمسخير كل عام حدا الاخر يا اون تونتاتيف ان بريمير سيزون وين براتيكمون لعبنا وصار لنا مشكل ان بو تبسه وحنا درنا تورنوا كاليفيكاتيف بور لاكسيسيون وعزابه حنا تبسه والناديس افير تاع وي مي لعبنا كونتر لي جونيور تاع النادي سا بي عين نزل على ليبوك لا اون تري غروند ايكيب هنا باه نقول القصه انتم لعبتوا مع تحتاجوا واحد السكور لعبوا معكم لي جونيور تاع النادي سربحتوهم بعد الرابطه وبعد الرابطه قصاتكم بدلت الريغلومون ثم وطلعوا تبسه براتيكمون عقبوا تبسه في بلاصتنا انا في تري غروند درنا ضجه كبيره في العام هذاك تري غروند رابور كتبناه وخرج من في الهداف الهدف
اي اون سيزون ابري براتيكمون زدنا لعبنا صار لنا مشكل مع الام اس بي بي. اي نيستوار ثاني كبيره في باتنا كونتر لا دوزيام ايكيب تاع باتنا غلبنا الام اس بي بي درنا معهم غلبونا في لالي درنا معهم ماتش نول في الروتور. لا دوزيام ايكيب تاع سامباك تاع باتنا درنا واحد المؤامره براتيكمون غلبونا ذراع يعني تحير في المشكل هذاك. ولام اس بي بي اللي لعبت لو تورنوا كاليفيكاتيف كيما لعبناها مع تبسه ومع ذاك هما اللي لعبوا في صيف داير هنا كونتر راس الواد وذاك طلعت لام اس بي بي ابري سي عين زاكي مونتي ولا ما لي زانيكدوت اللي في هذاك الوقت كنتوا تلعبوا بزاف لي ماتش اميكو مع وفاق ستيف واش صرا في المقابله اللي ربحتوهم 2-1 هذيك مختار ربي يرحمه جوست قبل ما يلعبوا يديو لا كوب دالجيري تاع 81 جو 81 مختار بيسكون ايتي امي من قبل قاعدين نلعبوا فزات اون ايكيب سيريوز نجيو نلعبوا معكم برا باش كي جا شفنا ثم لا غروند ايكيب اللي دات لا كوب دالجيري في العام هذاك خلفها بن جبر لا قريش ربي يرحمه غلبونا 0 2 مينوت دو لا فان. اي بي كي جا مختار على ليبوك اون افي ميم با دو فيستير كنا نخدموا في واحد لي فيستير هكا كانوا لي فيستير قدام تاعنا كي تعود منو تصب تعرى تحت الماء صدر الى موتيفي لي جوار تاعو لا سيتواسيون تاعي نزل قال لهم شوفوا الناس ورا لي كونديسيون اللي راهي الناس تخدم فيهم والناس تجي وتنطريني وتلعب وتتمرمد ودير وذاك صدر الى بوستي ليكيب تاعو بلي كونديسيون اللي كانت تخدم فيهم عين نزل اي لا ايمي لو ماتش هذاك parce qu'à l'époque عين نزل jouait beaucoup leur jeu et les attaquants à l'entente ont été pris واحد 15 fois ولا 20 fois jeu قريش ربي يرحمه خلفه بن جاب الله دراج ذاك مختار غلط اي قال لي لازم نعاودوا الماتش اي قلت له مو جيمي تفصل باسكو حنا على ليبوك لونطونت نقول لهم لونطونت كي يلعبوا مع لونطونت سي اون تيان اون ميطون مع لونطونت سي ديجا انورم بعد ميم يغلبك 6 7 بوت واش مشكل ديفيرونس كبيره بيننا وبينهم اي درنا دوزيام ماتش في عين نزل وغلبناهم دا سيتي فيشطه في عين نزل مختار نا با بريسي مختار زعف على ليكيب تاعو دار لهم اموند ماتش اميكال دار لهم اموند ودار لهم فوتينغ هو سبيسياليتي تاعو فوتينغ دار لهم اموند قال لهم غدوه على 5 تاع الصباح فوتينغ اي مغامرات اي لونطونت في العام هذاك براتيكمون دات لا كوب دالجيري. الحديث معك كان شيق. وشنو هي الحاجه اللي تخدم بها تعليقك على كل هذا المشوار بحلوه ومره كما نقول يعني والله غير مشوار نقول صراحه 40 سنه وانا في براتيكمون سور التيران يا دو تري بون سوفينير تري بون سوفينير بافو ازاتيك مع لونطونت. Le mauvais souvenir, c'est peut-être la rétrogradation à l'entente, mais elle a donné des choses impensables. Cette l'entente, le fait qu'elle soit en division 2 de la Coupe d'Afrique. Jamais ça a été une équipe. Jusqu'à présent, jamais ça a été. Et l'accession à l'Alma, bien sûr, très beau souvenir, avec mon ami Azdin Abdelzak, que je salue maintenant. Et on a fait de très belles choses. C'est même si souche parce qu'à l'époque c'était la même chose, la même situation. 91. Bien sûr, c'est la même chose, mais le club dirigé par des dirigeants d'un parti, l'APC dirigé par un autre parti, mais الناس كلهم توحدت autour de l'équipe تاعها. Très bon souvenir et on a accédé vraiment haut la main dans de très belles saisons. L'autre expérience c'est مع شلغوم العيد bien sûr. Et c'était une très belle expérience l'accession en division 2 تاع شلغوم العيد tellement خاطر كي حكمتهم il y avait pas de défaite حكمتهم في deuxième journée تاع الشامبيونات سي مع لا جي اس ام بي بجايه دينا 22 ماتش سون ديفيت نشفى رايحين ومات ربي يرحمه يقول نور الدين يعيطوا له فاكس قال لي الحاج قال لي نقول لك حاجه رايحين نلعبوا في عنابه قال لي اسامه قال لي والله غير توحشت الخساره ندير شو نور الدين يعني الناس توحش غير الربح حتى توحش انها خساره رحنا خاسرين 1-0 حتى 5 مينوت لافان جات بينالتي زدنا راطيناها
كان مروحين قال لي وش هذا الحاج دا خسر هذا، قلت تمنيت الخساره يدتك الخساره اليوم. بضحكوا لعبوا اون اكسيدي فريمون سايتي ثاني اكستراوردينير دي زيكسبيريونس اكستراوردينير ياك دو بون سوفونير فينالمون. دوك وين نروح للعلمه الناس تحلي ذرعيها وتلاقيني مليح، يروحوا لشلهم جوسكا اوجوردي دو تري بون سوفونير. البارح نهضر مع ماجور تاعي نزال عيط ليه هضرنا شويه قال لي طروج نهضروا على المغامرات تاعك في عين نزال. قلت له يا صاحبي، قلت له الشيء اللي كان صار يا ليبوك قلت له والله ما يزيد يصرى. قلت له الناس ما كانش تخمم لا على الصوار لا لي بريم لا على الصالير لا على حاجه اخرى، لي كولور دو كلوب لا فيل لو كارتيي لا كومون. قلت له ياك دو بون سوفونير الحمد لله. ودابا نشكر لا شين اللي نتمنى لها كل النجاح. سي اون تري بيل انيشياتيف في ستيف، يعني جيسبر كو سا ابوتيرا pourquoi pas. Il y a des chaînes qui ont commencé كيما هو الجماعه اللي راهي تسير هنايا ولاو معروفين. سي بتاتر جون تاع ما على باليش انا الهداف ولا سا كومونسي كوم سا سيرتامون دي انيشياتيف تاع دي بيرسون انتريسي ولاو كوني على ليشيل بلانيتير. سي سكو جو سويت. الحمد لله والسلام عليكم. مشكور ضيفنا الكريم حاج نور الدين. كان ضيفنا في العدد الأول من كتاب التاريخ. على أن نلتقي مع ضيف جديد في عدد جديد. تقبلوا أسماء عبارة التقدير والاحترام.